اليوم بإذن الله بقدرة الله عز وجل سأتكلم على خلاصة القول الأخت نائمة اللي دارت الضجة في العالم كله. أن الأخت نائمة حاملة 9 سنوات. فمن بعد الحمد لله كما بين الطب في الأول أنها ما عندها حتى إصابة. من بعد بإذن الله التجأت للرقية، إلا أن هناك نقاط ما كيعرفوهمش الناس، مجموعة ديال الرقات ومجموعة ديال الناس. الأخت نائمة هي من الناس اللي كانت تدير الرقية قبل ما تبدا الطب، كانت تتبع الرقية والبرامج العلاجية من قبل ما تبدا الطب. الحمد لله. من بعد هناك من بعض الإخوان تدخلوا وتطوعوا في الرقية ديالها في سبيل الله. كأننا كما يقول خونا، احنا الحمد لله كمغاربة لابد أن نتحدوا بإذن الله ونساعدوا خونا المغربي أو أختنا المغربية. والحمد لله كما وقع مع الأخت نعيمة، كنا بإذن الله كنشرفوا على الحالة ديالها وواقفين الحمد لله في المحنة ديالها، ونطلب الله سبحانه وتعالى يشفيها ويعافيها يا ربي. من بعد جينا كرقات، وكما لاحظتوا في المجموعة ديال القنوات وفي المباشر أن كان فيها فقط رقية، رغم أنها لم تكن رقية مهيئة، ما كانش الجو المناسب ديالها وكانوا فيها بزاف ديال الأمور، إلا وأن الحمد لله تبين للإخوان الرقاة في ذاك اليوم أن الإصابة إصابة روحانية أو روحية، لأن الأعراض كانت متشابهة، كانت عندها أعراض متشابهة، لأن الأعراض التي كانت عندها أو الحركات إلى غير ذلك من الأمور تدل على أن عندها سحر وعندها مس. ولكن الله سبحانه وتعالى بعد حصص قمنا معها بأن حصص وبرامج علاجية تبين أن الأخت ما عندها حتى إصابة روحية قطعا نهائيا. الأخت نعيمة ما كتعاني حتى من شي إصابة روحية، إلا أننا الحمد لله تتبع الطب وكتتبع الرقية. ولكن اللي بغيت نقول، حيت مجموعة من الناس كيقولوا لنا خلاصة القول ديال هذه الأخت نعيمة بالضبط شنو عندها، واش هي كتكذب، واش بغات تنصب على الناس، واش هي فقط بغات الإعلان لكي الناس يساعدوها باش دير الفلوس وتمشي لأوروبا وبغات مجموعة من الناس. إلا أن الأخت نعيمة في الأول التصريح ديالها كما ظهرت وبانت تقول أنا ما بغيت منكم والو، أنا ما تنطلب من الشعب حتى حاجة، فقط تنطلب من الشعب الدعاء. أنايا كنعاني، بغيت الناس يعرفوا المعاناة ديالي وبغيت نشاركهم هذه المعاناة ديالي، فقط بأنني يكونوا مساند رسمي ليا بالدعاء وفي الصلاة ديالهم وفي أي شيء ديالهم يدعيوا ليا. كنقول أنا هزها الفكرشي، فقط بغيت غير نحيدو، ما بغيت منكم لا حتى حاجة، لا فلوس لا والو، ما بغيتش منكم والو. لأن مجموعة من الناس كيقولوا بأن الأخت نائمة ظهرت وبانت فقط لكسب الأموال وباش تبان وباش تمشي لأوروبا وباش تعالج وباش الملك يعطيها وباش كما كنقولوا. حتى أنا ولو كانت طلبات صاحب الجلالة حفظه الله، هذا من حقها، أنا إنسانة بسيطة ومن حقها تطلب له كما كنقولوا، لأنه هو الملك ديالنا كما كنقولوا. إلا ما طلبناش لمن غادي نطلب؟ الله عز وجل أول شيء، ثم هو الخليفة ديال الله سبحانه وتعالى في الأرض. إلا ما طلبتش ليه أو ما كانش طلبت منه المساعدة، من الأفضل من سيدنا أحسن ما طلبها من البشر، من الناس العاديين. هذا أولى يطلب منه أولى ما طلب من الناس العاديين لأن الناس العاديين كاين اللي غادي يرضى، كاين اللي يعطيها، كاين اللي ما يعطيهاش. ولكن إلا طلبت لسيدنا غادي يعطيها. إلا أن ماشي هذا هو المقصود وماشي هذا هو المضمون ديالنا. اللي بغيت نبين ونقول للناس اللي بالنسبة لي أنا كراقي وشرف الحالة ديال الأخت نعيمة وتبين. سبحان الله، هذا الفيديو كنت البارح بغيت نسجلو معها، ولكن سبحان الله قدر الله ما شاء فعل. ما يسرش الله، لأن كانت بعض الأمور ما يسرش الله سبحانه وتعالى، حتى هي كانت شوية عيانة، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يشفيها. ما يسرش الله باش نسجلو هذا الفيديو هذا. ضغوط شوية، الصوت ناقص، كيسمعوش الناس مزيان. لا إله إلا الله. كما قلنا كما قلت الجميع الإخوان والأخوات، أفضل شيء داكشي أخي عبد الرحيم.
كما قلت الاخوان والاخوات المتتبعين للصفحه ديالي ولا في مجموعه ديال القنوات، في مجموعه ديال المجلات والاخوان الصحافه اللي كيجيو اليوم سجلت مع شي جوج ديال الصحافه ولا ثلاثه، قالوا لك بغينا خلاصه القول انتم كرقات نتبع الحاله ديالها شنو عندها بالنسبه ليها. كنقول لهم انا بالنسبه لي الحمد لله الحاله ديالها سليمه، ما عندها حتى شي اصابه روحانيه او روحيه قطعا. واللي كيقول لك واي واحد كيف ما كان راقي ولا ماشي راقي روحان ولا كيف ما بغى ويقول لك انا ديك السيده انا نقدر نحيد لها ولا ندير لها ولا نفعل لها في 5 دقائق ولا في 2 دقائق، وواحد كيقول لك انا في 3 دقائق، كنقول له مرحبا بك، كنقول له مرحبا بك. وكما كنقولوا باللغه العربيه وبالدارجه ديالنا، اللي قال العصيده بارده يدير يدو فيها. حنا ما كنقولوا مرحبا بالجميع، حنا الحمد لله الهدف ديالنا من هادشي كامل ماشي الشهره ولا الحمد لله كما ما كاينش شي واحد. الحمد لله حنا كرقات الحمد لله معروفين ولله الحمد، هذا بفضل الله سبحانه وتعالى ثم بالاجتهاد ديالنا وبالاخلاص ديالنا، ونسال الله سبحانه وتعالى يوفقنا ونكونوا سبب في شفاء الامه. حنا ما محتاجين للشهره وما محتاجينش لشي كامل. ربما هاد البلبله كما كنقولوا اللي بنا فيها حنايا ربما فتنه لينا حنا اكثر ما كانت لينا شهره، ولا بالعكس والله العظيم حنا كنا كنطلبوا ان يكون هادشي كامل في الخفاء، ولكن سبحان الله حتى ان ما خلاتش الامر في خفاء، الا ان حتى ان الرقيات اللي كنديروا لا كيحضروا السلطات كيحضروا كذا كيحضروا الصحافه، الا ان هذا الامر هذا الا ان حتى كاينين شي حلقات ديال الرقيه ما دازوش لاننا حنا ما قبلناش يدوزوا. كون بغينا الشهره كون خليناهم يدوزوا على مجموعه القنوات، ماشي فقط تي في شوف او شوف تي في او مجله 24 الى غير ذلك من المجلات والصحافه وداكشي. ما بغيناهمش يدوزوا، كاين اللي صوروا ومع ذلك رفضنا حنايا كوقات. انا رفضت يدوز هادشي في الاعلام بصفه نهائيه، لاننا حنايا في المساله ديال العمل ما بغينا شهره ما بغينا والو. حنا جينا للاخت نعيمه فقط للمساعده، لان الاخت نعيمه كتعاني 9 سنين وهي تبارك الله كرش قدامها اللهم بارك قداش ما تقدر تحضر ما تقدر تصلي ما تقدر دير بزاف ديال الحوايج. الانسان كتكون كضرو غير الدرسه غير الليله وحده ما كيقدرش ينعس، فما بالك الله كلها في العوان هازه كرش 9 سنين كما كتقول انها 9 سنوات وكتعاني منها. اللي بغيت نوصل لكم واخر قرار ان الاخت نعيمه ما عندها حتى شي اصابه، ان الامر امر طبي، الامر امر طبي. الى ان الاخت نعيمه دازت عند مجموعه من الاطباء عندنا هنا في المنطقه، ربما ما اكتشفوش المرض ديالها وربما ما لقاوش الاصابه ديالها، ولكن هذا لا يدل على ان الطب تقطع اساليبنا، لا بالعكس الحمد لله كاينين اخصائيين كاينين اطباء. نعم تيقول الصوت والو ولا الناس بصفه نهائيه نحاولوا نشوفوا ان شاء الله. اخوان الكرام الصوت مسموع ولا ما مسموعش؟ تبارك الله خويا عبد الله. الله يجازيكم بخير. واش الصوت سمحوا لي واحد دقيقه عافاكم ندور كاميرا عندي باش نقدر نتفاهم. السلام عليكم. الصوت بغيت نعرف الصوت مسموع ولا ما مسموعش، حيت مجموعه من الاخوان كيقولوا لك الصوت والو، واش من عندي ولا من عندكم؟ الله يجزيك بخير. بغيت شي واحد فيكم يكتب باش نعرف شنو كاين. خويا حكيم قلتي بان الصوت ما كاينش، بغيت نعرف واش من عندي ولا من عندكم. الصوت كاين. نزهه كنسمعوا مزيان. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير. نعطيو لخونا عبد الرحيم وتحيه خاصه بزاف للاخ عبد الرحيم. الصوت مزيان. فاتحه الصوت مزيان. الاخ عبد الرحيم تقلق مني، انا كنشكرو امامكم وكنعتذر منه لان درت معه واحد الغلط وتقلق مني، والحمد لله اليوم نعتذر له امامكم. هذا الصديق ديالي اخ عبد الرحيم، نسال الله ان يحفظه ويبارك فيه ان شاء الله يا ربي. الصوت واضح ان شاء الله، لا باس ان شاء الله. صور اخويا ماشي مشكل. كما بغيت الاخوان الكرام كما بغيت نبين لكم بارك الله فيكم الله يحفظكم جميعا وان يحفظكم. كما قلت لكم اخوان الكرام ان خلاصه القول كما قلت لكم ان الطب ربما عندنا في المنطقه قالوا بانها ما عندها حتى حاجه والو، ولكن بالنسبه لنا كرقات واي راقي يقول لك الامر لا اصابه روحيه او روحانيه فاش كنقول له مرحبا بك وتفضل والف مرحبا، واذا لقيتي شي حاجه على حسابي. هذا لا داعي لذكر الاسماء حتى انه صديق ومع ذلك يطعن وكيتكلم، قال لك لا المرات ماشي متمكنين.
هذا فضل الله يؤتيه من يشاء ولا تزكوا أنفسكم. الله سبحانه وتعالى يعلم، الله سبحانه وتعالى هو أعلم بعباده. ربما ما تزكوش غادي نقول صغار ودي عادي بإذن الله بالنسبة لي أنا. فاللي بغيت نوصل لكم الإخوة الكرام حتى نحسم أنا في هذا الباب هذا ونغلق الباب حيت مجموعة من كيسولوا لي شنو هي آخر نتيجة وصلت لها، شنو هي آخر نتيجة وصلت ليها، كأنني أنا مشرف على الحالة ديالها. شنو هي آخر نتيجة؟ آخر كلام عندي وآخر نتيجة عندي في هذا الباب بالنسبة للأخت نعيمة، أنا كنقول خصها الطب، لأن الطب حد الآن ما وصلش النقطة اللي عندها كضرها كما كنقولوا. مازال الطب ما حطش الدرجة اللي كيضر الأخت نعيمة. الأخت نعيمة اللي كيقولوا عليها الناس نصابة ودايرة وسحارة وفاعلة وتاركة وتاركة وتاركة، هذه أعمال كتبقى بين وبين الله سبحانه وتعالى. هذه أعمال بين العباد، ولكن الحمد لله احنا لما عرفناها انسان طيب، انسانه بشوشه ناقص ربما الكونيكسيون، حيت انا اصلا ناقصه شويه الكونيكسيون. اللي بغيت نقول للاخوان الكرام، مجموعه من الرقاة كيقولوا لا ربما هي عندها سحر، والسحر كاين واحد كيقول كيفايت 5000 درهم، السحر ديالها فايت 5000 درهم. داكشي باش صعيب، ولا يفكرون لا كاين في مجرانا، لا واحد المقيطين عليه في الحنش، لا دايرين لا دايرين. الله سبحانه وتعالى يتجاوز على الجميع ويفهم ان شاء الله يا ربي. اللي بغيت نوصل لكم اخواني الكرام، الاخ المصري انا ماشي ضده، ولا حنا نكرنا كما قال هو نبغى متعصبين ودايرين. لا اخي الكريم والله اخي احمد يوسف، حنا ما متعصبين ما حتى حاجه، بالعكس نحن الحمد لله نسعى في علاج الاخت نعيمه. هذا هو الهدف، وهذه هي النقطه اللي كيدور، هو المحور على من كندوروا كاملين، هو ان الاخت نعيمه نرجع على للنشاط حتى ولو عالجه واحد من الصين، اننا نشوفوها حمله بصحه جيده. هذا هو الغرض. اما حنايا كنقولوا كمغاربه الحمد لله كما كنقولوا الباب مفتوح للجميع، ماشي كنهضر على المصري، تنهضر على المصري غير المصري والاجنبي والاوروبي، غير كان كما كنقولوا الاولويه للمغاربه باذن الله. اللي كيقول لك عندها كنقول له مرحبا تفضل، موجود الحمد لله، والصحه موجوده والحمد لله. السلطات مشرفه على الامر هذا، وهناك مراقبه مشدده على الاخت نعيمه، وامور تحت النور الستار اللي ما كيعرفوهاش الناس، ان الاخت نعيمه الحمد لله حراسه كما كنقولوا 24 ساعه على 24 ساعه الحمد لله. هذا فضل الله سبحانه وتعالى. وتحيه خاصه لصاحب الجلاله حفظه الله اللي عطى التعليمات ديالو ان الاخت نعيمه تكون في مراقبه، حتى الطب الحمد لله يعطيك غير ذلك من الامور الحمد لله. هذا هو ديالنا والحمد لله. اما اللي كيقول لك شي راقي كيقول لك الاخت نعيمه مصابه، انا اخر كلام غادي نقول له تفضل مرحبا بك. اما بالنسبه لي خلاصه القول، الاخت نعيمه ما عندها حتى شي اصابه، ما عندها حتى شي اصابه. الامر ما بغيتش نقول بالضبط النقطه، ولكن الامر تحتاج الى طب باش ندخل بالنسبه باش ما نتعمقوش هذا. الاخت خاصها الطب باذن الله. هذا اخر الكلام اللي غادي نقول ان شاء الله. نسال الدعاء حتى الناس باش ما يبقاوش يسولوني دائما في هذا الباب. انا قلت لكم ان شاء الله لقاء نهائي بالنسبه لي انا كمعالج للاخت نعيمه. هذا اخر الكلام باذن الله الذي ساقوله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته، واسالكم الدعاء ولا تنسون من دعائكم، وكذلك الأخوة لا تنسون من دعائكم. جزاكم الله خير. خاصه الاخ مصطفى اللي كان معنا دائما الحمد لله واقف ويجري، والحمد لله حتى هو كان مكلف معايا بهذه المهمه هذه. نسال الله سبحانه وتعالى ان يحفظه ويبارك فيه. والاخ عبد الرحيم وكان اعتذر منه امامه، لانني صراحه غلطت في حقه وغلطت بزاف، كان اعتذر منه بزاف والله، كان اعتذر منه. وجزاكم الله خير واحسن الله اليكم ورحمه الله وبركاته.